عاملين ايه؟ ازيكم؟ وحشتوني جدا. النهارده فيديو سريع كده، قلت نعمل يوم مختلف، يوم الجمعة. نصحى كده ونفطر فطير. كنا طالبين فطير من محل اسمه حمزة. بس انا مش عارفة الفروع بتاعته فين، بس هو مكتوب عليه ان هو في، يعني ليه فروع في مدينة نصر تقريبا، او شيراتون، مش فاكرة. عنده فطير مشلتت، وهي فطيرة كبيرة، بس هو بيبقى مقطعها لك مثلثات كده، لان الفطيرة مقاسها كبير. تمام. بس ما بيحطش معاها ولا عسل ولا حاجة، ولا يعني في محلات بتديكي اكياس عسل برا. لكن هو لا، كان جايب الفطيرة بس. هي بصراحة، وهي اول ما بتيجي بتبقى حلوة جدا، لكن لما بتقعد بقى لتاني يوم، زي ما انتم شايفين كده، لازم تسخنيها. حطيت معلقة سمنة كده من فوق. تمام. تحطيها بقى في الميكروويف. هنا كنت حطيت واحدة في الميكروويف، والتانية اهو لسه هحطها عشان اوريكم الفرق. ان السمنة بتخليها بتلمع كده. تمام. حطيت بقى طبق كده فيه جبنة، وطبق تاني فيه عسل اسود. الطبق التالت ده قلت هسيبه فاضي، نحط فيه بقى العسل الابيض لو عايزينه كده. وعملت بقى كوبايتين شاي بلبن. لازم كده يبقى فطار مختلف. هنا بقى اتنقلت على الغدا على طول. سلقت كده فراخ، وكان عندي طاجن مكرونة بالسي فود، كان متبقي من اليوم اللي قبليه. فيعني تقريبا السي فود اتاكلت وكده، واتبقى المكرونة، فقلنا بقى نسخنها وناكلها برضو، يعني عشان ما نرميش حاجة. بس كده حطيتها على النار في حلة كده. وده شكلها هو يا بنات، وهي بتبقى بطاطس ومكرونة وجمبري وحتة وقطع كده من السمك، وقطع من الكابوريا والصبيط، يعني مجموعة يعني. بس المكرونة اللي فيها اللي هي النوع الاسباجيتي. قطعت خيار. تمام. الاكلة دي طبعا محتاجة تتاكل بالشوكة، يعني لان هي كلها نشويات. والفراخ كده كانت معاها يعني مكانوش ماشيين مع بعض قوي، بس ايه، قلت قشطة يعني. وهنا اتبقى نص فرخة، قلت خليها لتاني يوم. تاني يوم بقى صحيت تعبانة، عندي مغص بقى جامد اوي اليومين دول. فكنت طالبة اكل كده بيساعدني، يعني على ان انا مطبخش وكده. فطلبت محشي، واحدة يعني بتعمله وكده. وقلت اسخنه بقى بحمام البخار، لان هو طالع من الفريزر. جبت حلة، حطيت فيها مية سخنة، وحطيت الصفاية كده، وبدأت ارص المحشي. انا بحب المشكل اكتر بصراحة، نوع يعني. كنت برضو جايبة من عندها ورق عنب. تقريبا الكيلو عندها كيلو المشكل عندها ب90 جنيه. والورق العنب 120. بس دي اسعار المستوي، يعني ممكن تطلبي منها الحاجة نية وكده يعني، بس انا جايباهم مستويين. فعشان خاطر يعني الفترة دي وكده تعبانة، ادعولي بقى كده ربنا يعديلي الايام دي على خير. بس كده سخنت اهو المحشي، هحطه بقى على النار واغطيه طبعا. بصوا بقى لما بيتغطى بيبقى سخن ازاي، احسن ما انتي تحطيه في الميكروويف على فكرة. الميكروويف بينشف المحشي خالص، لكن طريقة البخار دي بقى بتخليه جوسي كده، وبتخلي المحشي نازل منه ميته. حتى الورق العنب برضو هتلاقيه كده مندع يعني وكده. في ناس بتحط عليه زيت، يعني اللي انتي عايزاه يعني. بس انا
ما حطيتش حاجة يعني في المية اللي هي اللي في الحلة من تحت. تمام. وهنا بقى بص الشوربة اما طلعتها من التلاجة كان طبعا شكلها غريب، بس هي خلاص لما بتسخن بتبقى كويسة.